يسعد لي صباحكم، اهلا وسهلا فيكم اصدقائي وين ما كنتوا عم تسمعوني وباي وقت عم تسمعوا هيدا الفيديو. واهلا وسهلا بكل اصدقائنا الجداد اللي عم ينضموا لنا بالقناه. كل السعاده وكل الحب لجميع الاصدقاء وليلي بالصدفه داخل على هيدا الفيديو اول مره بيسمعني. انا مايا، بسيكولوج اسري وتربوي وعشقه للتارو وعلم الابرج. اصدقائي اليوم قراءتنا عاطفيه من اليوم حتى الأسبوع الأخير من شهر ديسمبر لصديقنا برج الحمل. حناخد فيها طاقتك العاطفية صديق الحمل، حناخد طاقة العلاقة أيضا العاطفية، طاقة الشريك والأمور العاطفية اللي أنت عم بتمر فيها بالأسبوع الأخير من شهر ديسمبر. أوكي، خليني أذكركم قبل أصدقائي بصير في عنا قراءات خاصة، ما عليكم غير تتركوا اسمكم، برجكم، اسم الشريك وبرجه، وإن شاء الله بنهاية كل فيديو بينزل يوميا في اختيار لثلاثة أكاونتس بتصير عليها القراءات الخاصة. اوكي، هيدي القراءة مطابقة لصديقنا الحمل البرج الشمسي القمري الطالع ولفينوس الحب، واكيد لاصدقائنا المتجسسين على برج الحمل انتم حتسمعوا القراءة as across waters، يعني كطريقة عكسية. خلينا نشوف طاقتك صديق الحمل، طاقتك العامة. اوكي، طاقة العلاقة اللي انت فيها، وايضا ناخد طاقة الشريك اللي انت عم تتعامل معه، كيف بشوفك وشو نواياه، وايضا خطواته الجاية تجاهك. اوكي، فاينلي باخد النصايح. اوكي، خلينا نبتدي ونشوف طاقتك العامة. Here I have four of swords in the reverse way، الكارت in the opposite way. شايفة ممكن صديق الحمل كأنه بالفترة كأنك اللي عم بتمر فيها حاليا كأنك عم تعمل مديتيشن، او ممكن تكون خلصت تشافي، خلصت مديتيشن تاعك حاليا. شايفتك مبلش تتحرك، تظهر كأنه تنطلق، كأنك عم تظهر من طاقة التعلق اللي انت كنت فيها، او الطاقة اللي هيك كانت عاملت لك شوية ديبريشن ومضايقتك، حاليا شايفة انا عم تظهر منها. كمان عندي seven of swords كمان in the reverse way in the opposite way، ايضا بطاقتك العامة بشوف كأنه انه ممكن صديق الحمل كأنك تعرضت لغدر او يمكن لخداع كبير الفترة اللي مرت. انا هون بشوفه كأنه هيدا الخداع كان يمكن secretly من شخص ممكن كان يظهر لك الطيبة الحب، maybe يكون شخص حبيب أو صديق أو مقرب، مش بالضرورة exactly شريك. يعني ممكن هذا الشخص كأنه كان مخبى عليك شيء يا صديقي وعمال يخدعك بالسر. أنا بشوفه كأنه شخص هيك كأنه كان يتصرف معك بطيبة وكتير متعاون معك، بيظهر لك الحب، بس كأنه في شيء أنت اكتشفته. انا شايفه هذا الشيء اللي اكتشفته صديق الحمل كانه هو اللي اثر عليك كتير، لاني بشوفك هون كانك ميبي للبعض منكم كنت قاعد وعامل كانه ديبريشن او عامل اكتئاب. ممكن ايضا كانه هيدا الاكتئاب او هالديبريشن اللي صار كانه ايضا اثر عليك فيزيكلي يا صديقي، جسديا. انا بشوف ممكن للبعض منكم كانك تعرضت لوعكه صحيه او اوجاع جسديه. بس انا بشوف كل هيدي الطاقات حاليا بلشت تطلع من جسمك، وبلشت انت اوريدي تطلع منها يا صديقي. يعني كأنه هيدا الفور اوف سويرد هون هالخداع او الخيانة اللي صارت، او ممكن كأنه يكون يا اما بشغلك بمكان عملك من الزملاء، من مدير عملك، او ممكن يكون ايضا مع زوج او مع شريك او مع حبيب بعلاقة عاطفية. آه، انا الاغلب هون بشوفها كأنه كانت هيك طاقة غدر كتير قاسية، يعني انت حملتك فوق طاقتك يا صديق الحمل. باي ذا واي، للاكثر منكم او للمعظم منكم انت صديق الحمل، بشوف انه كان عندك انت مشاكل بالشغل وبالعاطفه، هذا الشيء هو اللي اثر عليك كتير. البعض الآخر منكم أصدقائي بشوف كان في علاقة ممكن ثلاثية وأنت اكتشفتها، واكتشفت أنه الشخص اللي أنت على علاقة معه عنده علاقة عاطفية. أنا بشوف هيدا الشيء هو اللي خلاك يمكن تحس بالندم أو تحس بالخذلان.
بالخذلان هيك على العطاء يمكن اللي أعطيته أنت، أو على الطيب اللي قدمتها بهيدي العلاقة، أو صفاء النية اللي قدمتها بهيدي العلاقة. طيب خليني اخد شوف هيدا الشخص صديق الحمل اللي عم تتعامل معه، حبيبك لنقول، كيف بشوفك، ونشوف مشاعره أيضا تجاهك، وأيضا نواياه وخطواته تجاهك. طيب مشاعره تجاهك وكيف بشوفك. أنا شايفتك كأنه أنت صديق الحمل حاليا كأنك مجروح. طيب هيدا الشخص انت حاليا كأنه بالنسبة إلك بتشوفه يا حمل كأنه إنسان مستقر كتير ماديا، بتشوفه كمان كأنه هيك ممكن يكون كابل لإلك، أو زوج أو زوجة رائعين، أو زوج مثالي يعني. أنا بشوف هون لو أنتوا عندكم أولاد فأنت شايفه هيدا الشريك هو الأب المثالي، أو الأم القدوة أو المثالية، يعني اللي بيقدم هالدعم، اللي بيحب، اللي بيعطي ود، اللي بيحتضن أولاده، يمكن بأمن لهم كل وسائل الراحة والرفاهية. أنت شايفه شخص بيرفكت يعني. آه كمان ممكن صديق الحمل كأنك شايفه شخص عطول هيك مشغول، أو من شغل يمكن بمهنته عطول، كأنه الشغل هيك بأثر شوي على حياته العاطفية. انت شايفه يوجولي شخص مشغول بحياته المهنية بتهمه اكتر شيء. ممكن هيدا الشخص يكون انت بتعرفه صديقي من مكان عملك، او هيدا الشريك يكون هو زميل عمل، او شخص انت يمكن كنت بتشتغل معه هيك. فانا شايفة انه انت نظرتك له انه شخص كل الوقت مشغول بمهنته، والشغل كأنه اخذ له كل وقته، بس بتحسه كأنه ما بيعرف كأنه هيدا الشخص يوفق بين الشغل وبين الحياة الرومانسية والعاطفية. يعني انت حاسه حاليا انه not available، بتحسه انه منه متاح عاطفيا بسبب يمكن انشغاله بالمال بالبزنس. طيب خليني اشوف نواياك انت صديق الحمل تجاه هيدا الشريك. اوكي هون شايفتك صديق الحمل كأنه انت اهم شيء عندك حاليا انك تهتم بنفسك. أنا شايفة إنه أنت بتحبه لهيدا الشخص، ممكن كأنه يكون مر بينك وبينه تجربة فاشلة، أو صار فيها انهيار، أو صار بيناتكم هيك مس أندرستاندينج، أو سوء تفاهم، أو خلاف كبير. من بعد هيك أنا بشوف كأنك أنت صديق الحمل إنك هيك قررت إنك هيك خلص تفتح قلبك وتحب حالك، يعني تحب نفسك. كأنك بتشوف هيدا الشخص عنده شوية نرجسية، يعني شايفه كأنه بيهتم بحاله كتير، و وكتير هيك proud of himself، كتير كأنه شايف حاله. فأنا هون شايفتك صديق الحمل كأنك ناوي أنت تكون سوري، ناوي أنت تكون كأنه the same level like him، يعني بدك تكون متساوى معه، أو بدك تكون بنفس قيمته لهيدا الشخص. ناوي كأنك هيك تحط له حدود أو توقفه عند حده. هون بشوف صديق الحمل لو انت ظاهر من علاقة معه، فأنا شايفة إنه أنت ناوي حاليا خلص تسترجع نفسك، تقوم وتركز باستقرارك أنت فقط، أو باستقرارك الداخلي، استقرارك المادي. ويعني هيك كأنك منك مهتم حاليا انك تكون بعلاقة. شايفة اكتر ما انه انت حاليا مهتم انه تركز على نفسك، على ذاتك، ترجع تعمل اعادة بناء لذاتك مرة تانية. يمكن هاي كله بسبب المشاكل اللي انت تعرضت لها، يعني الفترة اللي مرت بسبب هيدي المشاكل اللي انت تعرضت لها. انت كأنك اخد قرار انك تقوم وتسترجع نفسك يا صديق الحمل. طيب let me take cards، نشوف هيدا الشريك كيف بيشوفك يا صديق الحمل. بيشوفك مجروح، أو بيشوفك قلبك مكسور كأنه. ممكن صديق الحمل
انت قلت له لهيدا الشخص كلام حاد او قاسي، او صار بينك وبينه كأنه هيك نقاش حاد يمكن، او انقال كلام جارح. ممكن يكون هو قال لك بلش بالملامة، او قال لك كلام قاسي، فانا شايفه كأنه انت اضطريت انك ترد بكلام هيك بيجرح وكلام قاسي. باي ذا واي، هيدا الشريك كأنه بشوفك صديق الحمل، انه عندك هيك كل المميزات، بشوفك شخص بالانس وستيبل، بس شايفك مكسور القلب. شايفك لأنه قوي، شايف شخصيتك قوية، كأنه ما بتحب انه حدا هيك يتحكم بأمور حياتك، ما بتحب حدا كأنه يمشيك بطريق انت بالنسبة لك مجهولة. بشوفك انه ممكن ترفض الامور اللي ما بتناسبك، وممكن ما عندك بروبلام ابدا انك ترحل اذا ما كنت كتير مستقر او ستيبل بعلاقة. آه، كأنه انت صديق الحمل يوجولي انت هيك، يعني شخص اصون كرامتي معروفة عنك، فبشوفك انه ما عندك بروبلام ابدا ترحل اذا كنت منك مرتاح او منك مستقر. هو بشوفك بهيدي الطريقة. آه، كأنه كان عندك صديق الحمل أمل بهيدا الشخص، أو كان عندك توقعات بهيدا الشخص كتير حلوة إنكم تكونوا مع بعض. بس كأنه بشوف أنا هيدا الشخص بسببه يمكن ما عرفتوا تحققوا ديل، أو ما عرفتوا تحققوا أحلامكم أنت وهو مع بعض، إنكم تكونوا مع بعض بعلاقة مستقرة. أنا شايفة كأنه بسبب تصرفاته، أو بسبب maybe عنده احتمالات تانية غيرك. فأنا بشوفك كأنك حسيت إنه هيدا الشخص كسر قلبك، وهيك سرق فرحتك يا صديق الحمل. باي ذا واي، هيدا الشخص هون بشوفه كأنه عارف، هو عارف، واصله feelings أو إحساس إنه جرحك، كسر قلبك، وعارف أيضا بالحالة النفسية اللي أنت يمكن السيئة اللي مريت فيها أو كنت عم بتمر فيها بالفترة الماضية. طيب، خليني نشوف توضيح أكتر لنوايا هذا الشخص. شو نوايا شريك الحمل تجاهه بالفترة الحالية؟ أوكي، أنا شايفة كأنه هذا الشخص ما حيقدر بالفترة الحالية بنواياه، ما قادر كأنه يوقف الطاقة اللي هو فيها، يعني ستيبل بعده بتصرفاته بنواياه. ممكن لو عنده طرف ثالث كأنه ما قادر يترك هذا الطرف الثالث ويكون معك صديق الحمل. بشوفهم باي ذا واي كأنه نواياه مثل أمنيات هو بحسها، أمنيات كأنه صعبة التحقق، إنه بحس إنها كتير صعبة تتحقق ويكون معك. يعني عنده بنواياه في أمنيات، بس بحسها كتير صعبة إنه يحققها. كأنه ممكن يكون عنده احتمال آخر، أو ممكن يكون متزوج، أو في أطفال حتى للبعض منكم، أنا هيك بشوف. أو ممكن يكون للبعض الآخر منكم عنده حدا من العيلة أو حدا من أهله هيك متحكم فيه يمكن شوي زيادة عن اللزوم، أو maybe أشخاص كأنه أيضا بيتحكموا فيه more than enough، يعني بيتحكموا فيه أكتر من اللازم. طيب، أيضا more card توضيح نواياه تجاهك. أوكي، أنا شايفته ما حيقدر يتصرف بأي شيء بهيدا الشخص بالفترة الحالية. ممكن يكون كمان بيحاول انه يخبي هالمشاعر، او ما يخبرك عن مشاعر، لانه حاسس انه ما حتوصلوا لكومن بوينت انت وهو، ما حتوصلوا لنقطة معينة. انا بشوفه كأنه هيك عنده طاقات روحانية. هيدا الشخص بحس بهيدي الطاقات الروحانية، بحس بتواصلك معه، بحس بتفكيرك فيه لما تفكر فيه أو لما تتخاطر معه. ممكن يكون في بيناتكم، أنا شايفة هون في اختلاف معين، ممكن يكون بالعمر، أو اختلافات هيك بالبيس، أشياء جوهرية يعني. أنا بشوف هون أصدقاء الحمل، لو أنت وهيدا الشريك لو كنتوا مع بعض بعلاقة، فممكن هيدي العلاقة ما كانت مستقرة، كأنها كانت تكون شوي منيحة بيناتكم وشوي بتبعدوا هيك.
يعني not stable on and off. أحيانا بتكونوا بالذروة أو بطاقتكم الرائعة، وأحيانا لا، بصير في كتير مشاكل أو كتير سوء تفاهم وبترجع على نقطة الصفر. انت شعورك، انا هون بشوف صديق الحمل انه كأنه هيدا الشخص تركك وحيد. هو نوايا انا شايفته انه ما حيقدر يرجع، او ما حيقدر كأنه للأسف يغير من طريقته، او عنده أمنية انه يكون معك، بس بحسها انه أمنية مستحيلة. ممكن يكون حابب يرجع معك صديق الحمل ويتواصل معك، بس أنا بشوفه ما حيقدر يطلع من الطاقات الموجود فيها، هي طاقات السيطرة من محيطه أو طاقات الطرف الثالث الموجود معه. ممكن يكون هذا الشخص صديقي عم بيراقبك observing you من بعيد، عمال يراقبك وكأنه حابب هيك يعرف أخبارك، تفاصيل حياتك، حابب كأنه يشوف، خايفان كأنه تكون ابتديت بداية جديدة، هيك حابب يعرف إذا بلشت بداية جديدة مع حدا غيره أو لا. حابب كأنه هيك يكون عنده اطلاع كامل على كل أمورك. بس كأنه بشوفه كمان بالفعل واصلت له طاقة قديه هو أذاك نفسيا، أو حاسس بهيك حجم الضرر النفسي اللي انت مريت فيه بالفترة اللي مرقت يا صديقي. طيب خلينا ناخد كارت لمصير هيدي العلاقة. عنده نية بس مش قادر يتصرف، أنا شايفة في أشخاص متحكمين فيه أو محطوط بوضع نوي يقدر يترك علاقة، إن كيس كان مرتبط أو متزوج أو في أي طرف ثالث معارض لهيدي العلاقة، فهيدا الشخص شايفته ما قادر. طيب ما مصير؟ أنا هيدا الشخص شايفي حابب كتير يرجع، شايفته بطاقة كتير مشتاق لك هيدا الشخص، وحابب كأنه يرجع يكون في استقرار بحياتك بينك وبينه. بده يحاول كأنه يعمل خطوات، بس شايفته استك، يعني أنا شايفته علقان، يعني كأنه عبالي يحاول حاليا يتوازن أو يرجع لنقطة الصفر بعلاقتكم مع بعض، يحاول شو بيقدر يرمم أو بالأخطاء اللي مرت، يحاول أنه كأنه يتخلص من أطراف مسيطرين موجودين بحياته. بس أنا شايفتها بالفترة الحالية، بالطاقة الحالية بهالأسبوعين، لا it's so difficult، شايفة كتير صعبة. طيب خلينا نشوف مصير سوري نصيحة شو بتقلنا، سوري أصدقائي بس هي طاقة حالية وأنا شو بيطلع بالكاردز معي أنا بقولن. طيب شو النصيحة اللي بتقلنا إياها؟ واو 10 of cups. I have the magician also. طيب أنا شايفة يا صديقي الحمل حيصير في استقرار إن شاء الله، إن كيس ما كان بالطاقة الحالية الأسبوعية لهالفترة، بس حيكون في استقرار بحياتك صديق الحمل. كأنه هون عندي the magician like the magic card، كأنه كارت الساحر، كأنه في أمنيات أو كأنه في إشياء بدون جهد منك أو بدون تعب منك أنت حتتحقق صديق الحمل. أنا شايفة في أمنيات أو في أمور حتحصل أو تتحقق كانت صعبة جدا أو أشبه بالمستحيلة إنها تتم، أنا شايفة حتى يتم تحقيقها بدون أي تعب أو جهد منك. بشوف هون صديق الحمل أنت بالفعل يعني شخص هيك بتستحق انك تعيش بهيدي طاقة الحب والاستقرار اللي انت بتطمح لهم وبتتمنى لهم، بس للأسف كأنه الأقدار أو الظروف هي اللي حطتك بهالفترة بهيدي الطاقات اللي تعبتك وما عم بتساعدك. أكيد إن شاء الله هيدي طاقات مبدئية ودوام الحال من المحال، أكيد بدها تتغير إن شاء الله. طيب هون النصيحة بتقلي كأنه حاول إنك توازن صديقي أمورك، انه تعرف يمكن انه خلص اسوأ بوينت يمكن او اسوأ امر خلص مريت فيه ومضى، يعني قطعت هالفترة المريرة والمؤلمة عليك صديق الحمل. وبطاقتك العامة أنا شفت أن أنت مبتدي مديتيشن، مبتدي تظهر من الطاقات الاكتئاب، طاقات الوحدة اللي أنت حسيت فيها أو اللي مرت. حاول أنه هيك
تراي يعني انك توازن وتعرف انه خلص اسوأ الامور مرت ومضت يا صديقي الحمل، اكيد اللي جاي اجمل واروع ان شاء الله. هون النصيحة أيضا بتقلك it's up to you. هيدا الموضوع كله بيرجع لك، يعني لك حرية الاختيار يا حمل. هيدا الشخص أنا شايفه هون بهالقراءة بده يرجع لك، وأنت حر إنك to accept، إنك توافق يا صديق الحمل أو إنك ترفض. okay so it's up to you. طيب اوكي اصدقائي برج الحمل، هيدي كانت النصيحه وهيدي كانت القراءه العاطفيه. الطاقات اللي كانت معي موجوده والابراج لكم اياها قبل ما انسى. كان عندي الطاقات الناريه، الطاقات المائيه، الهوائيه والترابيه سوري، كل الطاقات كانت موجوده وحاضره معنا. الابراج كان عندي الاسد، الحوت، الحمل، سرطان، قوس، جوزاء والدلو، أيضا الحمل. هيدي كانت الأبراج الحاضرة. أوكي أصدقائي برج الحمل، كل السعادة بتمنى لكم. ما تنسوا تخبروني بالكومنتس قد ايه طبقت نسبة القراءة ومين كان نفس السيناريو. بحبكم كتير. أوكي خلينا ناخد الثلاثة أكاونتس اللي عليها القراءة لليوم. طيب الأكاونت الأول عندي سمر حلب، سمر برج الأسد والشريك دلو. اوكي يا صديقتي ناخد طاقة الشريك ونواياه. طاقته شخص عنيد كأنه يا صديقتي، وهيك عنده كبرياء فوق كل شيء، بس أنا شايفة في عنده طاقة اشتياق وحنين، طاقة اشتياق وحنين. هذا الشخص ممكن عنده ظروف حاليا عم بمر فيها، أنا شايفة في wounds he has، يمكن في مشاكل بالعمل، مشاكل مع عائلته أو أهله. نوايا الرجوع معك، نوايا عنده جدا صادقة، بس كأنه حاليا في أمور عم بيحاول يحلها، في عصي عم بيحاول يتخلص منها يا صديقتي بحياته. طيب الأكاونت الثاني عندي بنك الدور رجاء. اوكي صديقتي رجاء برج السرطان والشريك حوت، هل يوجد رجوع يا رب؟ واو، طاقة شخص كتير محب يا صديقتي، كتير رومانسي، كتير حنون، بس أيضا كتير حقود. أنا شايفته هيدا الشخص ما عنده مشكل إنه يدعس على قلبه بس ما يعتذر وما يقرب. بنواياه شايف التردد، مثل شخص يوم بياخد قرار انه قد ما بحن انه يتصل ويتواصل، واليوم الاخر بيرجع لنقول مساء بياخد قرار ليلا انه انا بدي اتواصل، انا بدي ابعت مساج، والنهار التاني عمال يغير رأيه. في طاقة تردد صديقتي بيحكمها العند او هيك شخصية اللي كتير عنده كبرياء عالي، يعني بدعس على قلبي ولا بعترف. بس هيدي طاقة أكيد حالية صديقتي، أنا باخد طاقة شهر ما أكتر. أتمنى لك يا ربي كل السعادة وكل الحب صديقتي رجاء. الأكاونت الثالث عندي نسمة شعبان، نسمة برج الثور ووليد برج الدلو، هل يوجد رجوع؟ خلينا نشوف يا صديقتي. اوكي طاقة الشريك، نوايا. واو، شايفة طاقة شخص ستيبل متوازن حاليا، شايف كل أموره، عنده حنية، عنده حنية، بس شخص بارد، يمكن ما بيعبر عن مشاعره ولا بيعلمك عنها أو ما بيتواصل معك حتى حاليا. نوايا، نعم بشوف صديقتي عنده نوايا جدا للرجوع، كأنه هذا الشخص حاليا قاعد عم يعمل مخطط كيف بده يرجع، يعني عنده خطوات بيأديها وراجع إن شاء الله. كل السعادة وكل الحب لإلك أصدقائي برج الحمل. هيدي كانت القراءة العاطفية لما تبقى من شهر ديسمبر. بحبكم كتير، ما تنسوا تعملوا لايك للفيديو. كان معكم مايا من مايا تارو بالعربي، إلى اللقاء أصدقائي، باي باي.